السلام عليكم، مرحبا بكم في الحلقة الرابعة من الرحلة ديالنا انطلاقا من سان بيترسبورغ نحو كالينينغراد في روسيا لمساندة المنتخب الوطني المغربي وجمع بعض الأموال للأطفال إن شاء الله. عاونوا خوكم باللايكس وتابوناو وبارتاجيو مع الأصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم، إن شاء الله نوصلوا هذا الميساج لأكبر عدد من الناس ممكن. شكرا بزاف والسلام عليكم. صباح الخير عليكم. احنا باقيين في نارفا في الاستوني، القرية ديال الاستوني. دابا جمعت حوايجي، حسين قالت لي ابخي جو سور شوف هنا عندي 105 كيلومتر aujourd'hui 105. صباح الخير عليكم من جديد. احنا خارجين دابا من نارفا، الجو جميل، 18 دوغري دابا. السلام عليكم، صباح الخير عليكم من منطقة فودافا. ما عرفت تيقراو ولا هنايا مدينة، ماشي مدينة، منطقة زوينة. سمعوا الطيور؟ باقي عندي 90 كيلومتر، درت 12. يلا بديت الصباح دابا، يلا بديت شي ثلث ساعة هادي. يلا بسلامة. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew, my will is strong enough to taste of me.
In the moment I hold desperately, the other lingers my whiskey's نعمرو شوية المازوت. كذا شي اوكي هذاك يمكن When I هذاك return مش from my spinning bone, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. باقي عندي 30 كيلومتر 30 كيلومتر ديال الطريق I ولا had a feeling, but the feeling is all بوكسة. gone. Wait, كاين واحد لاكابين تما ما عرفتش تبان لكم put me together, take me back where I كاين belong. I want it all. الباربيكيو. I had a feeling, but the feeling is all gone. السعادة السعادة ما كاينش احسن من هذا الاحساس هذا. الطبيعة والله ما كرهتش نعس هنايا. ندير الكيطون ديالي نحطو تما، ولكن باقي عندي 30 كيلومتر. ما جاتني ناقصة شوية نحبس اليوم بكري. لا نمشي بلاصة مخيرة. الدراري اللي بغا والبنات اللي بغا يجي يشوف الطبيعة في استونيا مخيرة. وفيلو زعما مخيرة فيلو. شي واحد نساش معاه هنايا اونتي موستيك اون بليس. المهم سيترونيلا السيارة دايزة شي كل 15 مينوت ولا شحال تبدا لك السيارة دايزة، سينون ساكتة القضية. السلام عليكم، هابريتو. فوالا الرياح طرية الله. أنا دابا في إستونيا، طبيعة خضراء وزوينة ومبوكسة والشميشة اون بليس. سكوات ما كاين حد، الطبيعة ديالك بوحدك. مرة تطلع شي طوموبيل. كاين الغابة، دابا عندي واحد 20 كيلومتر قاعدة ندخل واحد الفيلاج صغير. عاد عندي باقي 30 كيلومتر عرفت تحت من ورا هاديك. ايوا صافي ندخل الكومبي ان شاء الله. دابا واحد ساعتين نوصل. السلام عليكم. بحال شي بوديوم ولا شنو هذا؟ لا بلاصتي سبور. باسكيت فولي بول. كاينين ديور تما من ورا هاديك الا بغيت تكريهم. احسن ما كاين في هاد الكومبينغ هو فين غاديين دابا. فوالا هذا اكبر لاك كاين في الاستوني. اون بلوس جي سي في الصباح الماء ما باردش. العام اللي فات كنا في كازا الماء كان مجمد. هنايا صافا. فوالا نرجعو.